لازمني نكذب عشان نتوما تبغوا الشكيل. نتوما انا كي ندير لكم وصفه يتفرج فيها 5000، ومن نوض ندير تبهديله يتفرج فيها 25000. بصح علاه كانوا نكذب؟ يتكلاشاو بعضياتهم؟ وعلاش كنا نكلاشيو بعضياتنا؟ انا نكلاشي في التصفاق مع كارولين، مع نوال، باش نسترزقوا. كل وحده خدامه على ولادها. كاع هضروها كاع. كارولين خدامه على وليداتها، ربي يخليهم لها. نوال خدامه على وليداتها، ربي يخليهم لها. انا خدامه على وليداتي، ربي يخليهم لي. وكنا نتلاصقوا كيما هكا، نطلعوا مشاهدات بعضياتنا ونسترزقوا، وانتم ما تحسوش بالملل. كل خطره في بلاصة هكا رافدين شرامتكم ورايحين تستمتعوا. صح، احنا بنات البلاد parce que يبغوا ورفدنا بعضياتنا. دركا كي راكي في الفيسبوك، كي راكي في التيك توك، راكي bien تضحكي وصغاريتي وزيانيتي وكاع، راهي تبان لهم باللي انت دركا خرجتي لها direct، وانا اللي خسرتك، انا اللي ضيعتك، شغل انت غريان، انا اللي نمشي فيك، انا نضربك بالشنقله. أبوك. على بالك. أبوك يا صاحي أبوك. parce que تافهين، والله تافهين. ما ديريش عليهم واحد زوج، والله ناس اتامني، ناس تيك توك، انا عندي ناس تيك توك، اقسم بالله ناس اللي يتفرجوني، ناس اللي تحبني دائما، والله عندهم واحد العقلية تعجبني، قسما بالله نحسهم واعيين ناضجين. والله جماعة عليك اللي جيتوا والله. في الفيسبوك، قعدوا في الفيسبوك، الله يخليكم. ما تجوش خاوتي، انا مش باين نجي. ما تدخلوش. مانيش باين نجي، روح الله يسهل، الله يسهل. جماعه، حطيت لهم reels باش تعرفوا بلي مكبوتين، حطيت غير 3 ملايين مشاهده، ما جبتهاش في التيك توك. لا، à part تاع جوزتها اللي ضربها جل الشيرات، ماشي كذب. لا لا، هذيك صح مريضه. صح، ربي هذيك يشافيها. صح. وكي شافتني مسكينه تخلطت. هذيك صح مريضه، والله ربي صح. يشافيها. هذيك ربي يشافيها هذيك. نينا الحب. هذيك جات بلا ما نديروا قالب ولا صح. نديروا فيلم، هذيك جات كيما جات هاك. والله غير جات كيما هاك. وانا ما نخافش من الجنون خاوتي. انا normal. parce que انا في ديك الضربة انا كي جيت كنت جايبه معايا المسك الاسود، انا كنت نداوي الشيرات، والمسك الاسود اللي مسكينه مضروبة وكاع ما تنجمش ما تحمل ريحته. تشموش، صح. وهي مين ما تسكنش بعيدة علينا، كي شمت ريحته جات تجري بلا ما تعبى، جات تجري عندنا للدار. انا كنت نداوي الشيرات، كي جات مسكينه تخلطت، شمت ريحتها تخلطت. هذيك la seule اللي ما زعما ما c'est vrai، هذيك ما كذبناش فيها الحق. منها مسكينه ما وليتش نداوي، اقسم بالله، باش مسكينه تولي تجي وتشوف الاولاد تما، حبستها، قصته كاع، ولا لا قصته. صح. نهار جمعت هذوك صوالح يصراو عشوائي، فهمتوا شغل اللي فاش رانا نهضروا؟ انا اللي نهضر لك على صوالح اللي شريتهم انا، نقول لك صح، شرالي صحيتي. ودار لي وخرجني ومنا وما خرجني ما والو. شوفوا le reste تاع فميت راجلها واللوطو اللي اهلها هرسوها. كلش كاين منها. هادوك كاينين، حنا ما نهضروش، نهضروا على هادوك. انا نهضر على زعما العيشة اللي مبينها لك، زعما عايشه غاية. على زعما الناس اللي شوفي راهي هذاك تقول le بلي أنا couple اللي عايش كنت غاية. طلقتها. فهمتوني؟ voilà. ولكن اما الباقي والله غير صح كاين، والله غير كاين منه. دايوغ انا نتبعو قضائيا هذاك الشيء، فهمتوا؟ هذه هي مسمن راح في داك الشيء. اختي واش قالت لك؟ حتى مشاكل مع بوك ما كاش منها. اختي ما تقوليليش مشاكل مع بوك ما كاش منهم. حبيبتي داك الشيء صرا في ال live. انا نهضر لك، انا عيشتي مع بولادي، اما الباقي كلش صح، لانه هذيك صرات l'histoire في ال live، صرات قدام الناس في ال live. رفد التليفون وعيط له قدامكم، وقلعت له التليفون، هي هضرت قدامكم، يعني ما دسيت حتى عفسه، كلش قدامكم، وما خلتنيش نهضر مع بابا، يعني باش هذاك الشيء قدامكم مصرا، ماشي انا الفت histoire ولا. حسبي الله ونعم الوكيل. والناس اللي يعرفونا يعرفوا بابا ويعرفوا la voix تاعو، وحنا شا نقولوا؟ كاين ربي، حسبي الله ونعم الوكيل، واللي يفرق بين كبده وكبده يبكي لبده، كاين الله سبحانه وتعالى. حبيبتي حاجة ما تدوم. انا غير البارح كان في عمري 5 سنين وكنت بريوغي وخنونتي، فهمتي؟ راه في عمري في اكتوبر ان شاء الله ندير 33 عام، شا يبقى؟ بقى غير العيب، تبقى غير الحاجة اللي مسجله. نتفكروا الانسان اللي دار فينا المليحه ونتفكروا الانسان اللي ضرنا. دايم الله في ملكه، حد ما يقعد فيها خاوتي، ماناش قاعدين فيها، كل شيء يروح. انا راني هنا نموت. بونا نبغوه. بويا نموت عليه. بابا. وربي رب ماشي هو ماشي la faute تاعها، والله ما la faute تاعها، احنا عمرنا لا نلوموا بونا. la faute تاع اللي عايش في وسطهم وعايش تحتهم، ما هو مسكين كما قال لك، ربي يكون معاه، ربي يكون معاه وربي يعوضه وربي يحفظه. احنا بونا اختي، حتى كما قال لك يدينا ربي. بويا. وفي قورتي تهدر. انا بويا نبغيه، نموت عليه، تاج راسي، ربي يحفظه، ربي يطول في عمره. وغبنه في الدنيا، parce que يعني اللي يعرفوه راهم يعرفوا les histoires، بلا ما نهضروا حنا les histoires في les réseaux sociaux، اللي كان السباب. وغبنه في حياته، ربي يغبنه في الدنيا قبل الاخره. هذا ما كان. هذه ما هي. بونا يقعد بونا وربي يحفظه والله يسمح لنا من بونا. هذا ما كان.